الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غادي نديرو درس جديد خاص بالسنة أولى جامعي. الدرس هذا نعاودو نشوفو قاع اللي قريتوه في الليسي فيما يخص الدوال. الدرس تاعنا اليوم هو لا كونتينيتي اللي هي الاستمرارية، معناتها كيفاش ندرسو الاستمرارية تاع الدالة، اسكو الدالة راها مستمرة ولا لا. كلشي راح نشوفو في هاد الفيديو. بون، الحاجة الأولى راح نبدو بها كيقول لكم لا كونتينيتي، كيقول لكم اسكو سيت فونكسيون اي كونتيني او نو. الحاجة الأولى لازم ديروها هي الشرط الأول هو لاق. لازم لا ليميت تاع هاديك الفونكسيون، لا ليميت تاع اف دو اكس، دونك اكس كونفير فيغ اكس زيرو ايغال اف دو اكس زيرو. هذا هو الشرط. كي يتحقق هذا الشرط سي بون، لا فونكسيون اي كونتيني. وكاين في مثال واحد اخر وين لازم كي باغ اكزومبل كي تدرس لا ليميت ا دروات اي ا غوش، لازم كي تكون لا ليميت اف دو اكس تاكو هاد الاكس زيرو يكون عنده دو ليميت ا دروات اي ا غوش، يكون هاد الاكس زيرو inférieur valeur inférieure égale la limite تاع f de x aux valeurs supérieures et هذا كاع égale f de x زيرو. كاين هادو زوج باش تبينو بلي لا فونكسيون سي elle continue ou non. دونك قلنا الشرط الاول هذا والشرط الزاوج هذا، هي ما غاديش تخدمو بهم في زوج، تخدم واحدة فيهم. مي في واحد لي زيكزو، كاين لي زيكزو اللي تخدم بهادي وكاين اللي تخدم بهادي. دونك نروح نشوفو هاد المثال. يقولك f de x égale la valeur absolue de x sur x dans x différent de 0 et f de x égale à 0 dans x égale à 0. هنا لا كيسيون تقولك étudier la continuité de cette fonction. دونك نحكمو القانون تاعنا، يقول لازم نحسبو لا ليميت عند زيرو، لازم نلقوها تساوي اف لزيرو. دونك اف لزيرو ديجا راها عندنا، ها هي اف لزيرو هي زيرو ديريكت، من الضربة الأولى تبريسيزيها. اف لزيرو كون نعوضو هنا بزيرو، دونك تولي هنا هي زيرو، ها هي ليماج تاع زيرو هي زيرو. دونك لازم نحسبو لا ليميت دروك، لازم دروك نحسبو لا ليميت تاع هاد لا فونكسيون، لازم نلقوها زيرو على حسب ما شفنا. دونك بصح هاد لا فونكسيون راه فيها لا فالور ابسولي، وحنا نعرفو بلي لا فالور ابسولي تاع اكس ايغال اكس كي يكون اكس سوبيريور ا زيرو اي اكس اي موان اكس كي يكون اكس انفيريور ا زيرو. دونك حنا هاد لا فونكسيون غادي نقسموها، غادي نكتبوها هاك اف دو اكس ايغال، قلنا اكس كي يكون اكس كبير على زيرو، دونك تولي اكس سور اكس، هنا اكس كبير على زيرو، و تولي موان اكس سور اكس كي يكون اكس صغير على زيرو كيما هاكا. وهنا راه عندنا زيرو اكس ايغال زيرو. دونك حنا شا درنا غير هاد لا فونكسيون قسمناها على حساب لي كونديسيون تاع لا فالور ابسولي. دونك هنا تولي، دونك هنا دروك نحسبو، دروك هنايا نسحقو هاد الشرط الزاوج، باسكو الشرط الاول كي تكون عندك فونكسيون وحده. مي هنا وي عندنا فونكسيون وحده، مي راها لا فالور ابسولي، لا فالور ابسولي ردتها زوج، ردتها دو فونكسيون، حنا قسمناها. دونك شا لازم نديرو، نحسبو لا ليميت تاع هادي ادروات باسكو اكس راه كبير على الزيرو، وغادي نحسبوها اغوش باسكو هنايا اكس راه صغير على الزيرو، لازم نلقوها تساوي
لا هادي ايكالا هادي ايكالا هادي ديريكت. دونك نبدو نحسبو. هنا لا ليميت تاع اكس سور ان اكس سور اكس. دونك اكس انفيغ ا زيرو فالور سوبيريور. دونك هاد لا ليميت ديريكت غادي يكون تعوض واحد اكس بزيرو على اكس غادي تعطيك كا انديتيرميني. دونك حنا ديريكت نكتبوها اكس سور اكس ايكالا ان ديريكت. هادي هي لا ليميت. دونك ها هي لا ليميت. دونك اكس كونفيغ ا زيرو او فالور سوبيريور. دروك نحسبو عند لا فالور انفيريور. دونك هنا اكس تولي موان اكس سور اكس. دونك تولي موان اكس سور اكس ايكالا موان زان. وراها عندنا اف لي اكس زيرو هي اف لي زيرو ايكالا زيرو. دونك اسكو لا ليميت ا دروات ايكالا لا ليميت ا غوش. لا ليميت ا دروات راها ان ولا ليميت ا غوش راها موان زان. دونك مراهمش ايكو. وهذا قاع مراش ايكالا زيرو. دونك هنا تقول بلي تكتب هاك. تكتب ليميت اف دي اكس. Donc x converge à 0 aux valeurs supérieures est différent de la limite de f de x. Donc x converge à 0 aux valeurs inférieures. Donc كي تتحقق من هاد الشرط تروح للشرط اللي موراه. كي تشوف لا ليميت ا دروات ايكال لا ليميت ا غوش تروح تشوف اسكو هاديك اللي بقات لكم ايكال اف لو اكس زيرو. دونك حنا مع البداية ديجا لقيناها ايكال با. دونك لا ليميت ا دروات ما تساويش لا ليميت ا غوش. دونك ديريكت تكتب بلي تروح تكتب اف لي اكس ني با كونتيني سور زيرو. هذا اللي تكتبها. دونك ان شاء الله تكونوا استفدتوا هذا الفيديو. ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنساوش ابوني في اللاشين. السلام عليكم ورحمة الله.